قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام. عليك يا مولانا. الله اكبر. نعم. الله يهديك اقعد بس. ايوه يا عبد. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك. عليك يا دكتور عبد الناصر. عليك يا مولانا. عليك يا مولانا. زادك الله من فضله. هو عدك. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك. قال كذلك. الله. يا استاذ. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة عليك. وكان أمرا مقضيا. وكان أمرا مقضيا. وعليك يا أخي. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. عليك. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. الله اكبر. يا دكتور عبد
فناداها من تحتها ألا تحزني. قلت عليك مولانا، قلت عليك. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا. الله